كنتحدى اي واحد او اي وحده عنده مشكل ديال تساقط الشعر يدير هذا الزيت ويبقى عنده المشكل. اليوم في هذا الفيديو غنتشارك معكم من احسن الوصفات اللي كيمنعوا تساقط الشعر وكيملؤوا الفراغات ومجربين. السلام عليكم، معكم يوسف الحمداوي ومرحبا بكم في قناتي. اليوم غنتشارك معكم من احسن الوصفات اللي كتمنع تساقط الشعر وبالتجربه. زيت خلاصه 30 عشبه او 30 زيت كيمنع تساقط الشعر من الاسابيع الاولى. اول حاجة نخليكم مع شهادة ديال الزبونه déjà استعملت هذا الزيت. السلام عليكم خويا يونس، كي داير؟ بخير، لاباس عليك؟ المهم بغيت نشكرك بزاف على الزيت اللي خديت من عندك، راه زوين بزاف، ديال هذاك الزيت ديال 30 زيت راه زوين بزاف وشكرا بزاف والله. قبل ما ندوزو لطريقه التطبيق والاستعمال، بغيتكم توصلوا لهذا الفيديو اكثر عدد ديال المشاهده. المكون الاول هو اللوز الحلو، المكون الثاني بذور نوارة الشمس، المكون الثاني بذور الجوجوبا، المكون الرابع بذور الجرجير، المكون اللي من بعده هما اوراق السدر، وغنحتاجو بذور.